صباح الخير من منطقة أرجان وكونستراكشن أبديت لمشروع إيلانو باي أورا 24 لكل الملاك اللي استثمروا فيه. تعالوا نشوف وين صار الكونستراكشن. الكونستراكشن وصل 40% اليوم بتاريخ 28 فبراير 2026. كما شايفين هون بخلف المبنى صار عندنا التشيلدرن اريا او الفاميلي بارك. المبنى عبارة عن 2 بيسمنت بلس ارضي بلس 9 طوابق بلس روف. اذا كنت مهتم باهم فرص الاستثمار العقاري في دبي او بإدارة العقار، التأجير، إعادة البيع، تواصل معي.